بيسو انا اعرفها، يعني اختي الصغيره. حياتي. بس اليوم تعرفت على منو؟ عليا. على صهرنا. عيني، شلونك؟ شلون انت عراقي؟ يعني عبالك مثلا تغشني بالعراقي. انا من كركوك. صدق؟ انت عراقي؟ انا عراقي. لا، انا دمي عراقي. هو عراقي ولا شامي؟ لا لا، مو عراقي. سوريا بس. كلنا واحد. بس احب العراق. كلنا واحد والله، واحنا نحبكم. هسه انت مو عم تغريني. يطمرك، ايه exactly. لا، نرجع لموضوعنا الاساسي. ايوه. اذا بيوم من الايام بيسان خابرتني وقالت لي انه هي زعلانه، لانه هي دوم تخابرني لما تزعل، يعني هاي الانسانة اشوفها بس من تزعل. خابرني وتشتكي لي، يا ويلك. يا ويلك. ويا سواد ليلك. ايوه. تهديد، اسمعوا، الكل عم يطلع. الكل دا يباوع هسه. دير بالك عليها، انتم cute couple، اولادكم حيكونوا حلوين. اهم شيء اولادكم. اسمعوا، اول سنة زواج جيبوا لنا حفيد. حلو، عندك حبيب. اول سنة زواج، وعدوني اول سنه. بلا الاحراج يا نور، خلاص بعدين نحكي بالاحفاد بعدين. المهم دير بالك عليها والف مبروك. الله يبارك فيك. ويلا نزل ال proposal، شو وقت ال proposal؟